اولا هذا اللون مش هذا اللوك ماشي بسيط، لان هذا مستوحى من اللون الاصفر الزعفراني ديال المنطقه ديال الاطلس. وانا كما قلت من المسرح ان الام ديالي من اي تنظير من هذه البلاصه هذه، وكنا لمده اكثر من شهرين مع المصمم الرائع محمد الخضر كنفكروا شنو هي الاطلاله اللي تليق بمهرجان إفران، وباللو تيم ديالو انه من جبال الاطلس كتقدم مهرجان، فبقينا كنفكروا في الالوان، فما كنظنش انه بسيط. تاخرت، تقدري تسولي اداره المهرجان، انا كنت جالسه هنا وكنتسنى، قالوا لي طلعت غنيت. الجديد ديالي عباره عن البوم ان شاء الله فيه تقريبا 22 اغنيه. باقي مرحله ديال تصوير الكليب، التصوير ديال لي فوتو قاديناهم، كنتسناو غير توقيت لنزول الالبوم باذن الله. بصراحه بامانه شديده هذاك مساله التفضيل احسن اطول هذا ما كتعجبنيش. كيعجبني ان كل فنان كيحاول يقدم ويسعد الناس ديالو. يعني وجود ساحه فنيه فيها بزاف ديال الاشكال، يعني مازال حنا خاصنا بزاف ديال الغنى في الانواع ولي ريجيستر. احسن او نجمه المغرب او هذه اشياء كيختارها الجمهور وكيسميك بها، وانا شاكره ليه، ولكن عمرني ما غنسمي راسي رائع. الشهاده مجروحه، انا بحال في دارنا كنغني. انا كسوله في السياسه، غير كنعرفش السياسه. انا كفنانه مغربيه صراحه فخوره جدا ان يكون عندنا الاهتمام بالحقل الثقافي والترفيهي. الانسان المغربي محتاج للثقافه، محتاج بزاف الاشياء، ومحتاج ايضا للترفيه. من حقه الناس تجي تسارى وتشوف فنانين اللي كتحبهم وكتشوفهم في التلفازه، تشوفهم هكا قدامها. فانا سعيده وفخوره بهذه المساله هذه. تاعنا مايت مازيرتينو، فخوره انني من هذه الارض، والمغربي هو هذا التشكيله وهذا الفسيفساء الاكثر من رائع. وانا قلت في اغنيه مغاربه عرق امازيغ يسقات وصحابه غير عربيه، يعني هذا الموزايك ديال الدي ان المغربي انا فخوره به واحمله بحب. فكم وفرحانه الاتليت المغربي الاكثر من رائع سمو عزيز على التنظيم وعلى تقدير الفن والفنانين في المغرب.